شو اسمك؟ يا حياكم الله حبايبي، رجعناكم اجمل فيديو عن زهوره. طبعا انا مدنك حتى ظهري انكسر انه كله من ورا زهوره. ليش؟ انا وزهوره قررنا نروح للريف الالماني نشوف هناك شو يحتاجون ما يحتاجون، يعني هاي الامور تعرفون. زهوره حبيبتي شو تقول لهم للجماعة؟ تعالوا ويانا بس لا تنسوا اللايك اشتراك بالقناة الجرس. عافية، تعال نروح الباسكه ورانا بسرعة. زهوره وين مقضى الدب وياك دائما؟ هذا انا احبه، الف هذا وين خذيته؟ وين تاخذ؟ وين خذيتي؟ انا خذيته من بنيني عشان كلش احبه. صدق؟ ايه. قاعد امشي عادي احسن ما تطيحين. طبعا قلت لزهوره، قلت لها حضريني العلاليق عمود هم ويانا نجيب حليب، هم نسوي هناك حليبه مرتبه على حسب الوصول ونشرب ونباوع فيلم. فيلم؟ فيلم. ايه فيلم. قالت لي ايه، قالت لي okay ماشي، قالت لي انا حجيب العلاليق وانت عليك الدفع، قلت لها ماشي. شوفوا نسيت العلاقة بالبيت وجابت الدب مالتها. ادري اعرف سالفة هذا الدب شنو هو؟ عادي هذا ها؟ إيه؟ هذا تويع يوميا اخذ ويع هملي سوبر ماركت. اقول لك شيء؟ سكتي نكمل طريقنا احسن لنا. اي زهوره عافية عافية. يلا بعد؟ بعد؟ يلا يلا. ماكو بعد؟ ماكو بعد، اطي اطي. لا. اوف ما تلوحها بس شوفوا شوفوا. لا لا لا. ما شاء الله حبيبي. لا لا ايديك الكاميرا. ما شاء الله. قام يتعاركن. قام يتعاركن. حبيبي. هاك هاك اكل بس على كيفك على كيفك على كيفك كل على شكلك. هاك هاك. يا محلاكي يا محلاكي. ايوه بقى شتي شتي. هاك تريد؟ هناك هناك روح هناك. انتم شايفين شجرة الجوجة هاي محطوطة هنا برا، دائما تروح انت واصدقائك وفد شيء، خوف انتم تطلعون ويا اهلكم، الشجرة موجودة برا، تقدرون تاخذون تروحون للبيت، بعد ايش تردون؟ شو اسمك؟ وش طي طي. حبايبي شوفوا هاي جوجة، هاي شجرة كاملة محطوطة برا، يعني زارعيها الألمان. خاف انت تطلع انت واهلك انت وجماعتك، الشجرة موجودة، يعني تقدر تاخذ تاكل وتتوكل، وبعدين هم تجي تاخذ وتروح للبيت. هسه حراويكم شجرة العرموط. هاي شجرة عرموط. هاي يقول لك هاي شجرة العرموط، شوفوا. ناخذها؟ لا بعدين من نرجع. لا. تقدر تاخذ انت وبعدين تروح. وهنا عندكم شجرة التفاح. شوف هاي التفاحة اللذيذة. حامضة ما اقدر احكي. هنا عندكم شجرة التفاح، وهناك شجرة الخوخ، وبعد اكو شجر الكرز وكل شيء. نكمل طريقنا وناخذ هاي التفاح احسن. بس انتبهوا لي على ذني الاسكوتر، احنا نسميها بالالماني اسكوتر، ما اعرف شو اسمها بالعربي. حاطيني هنا. عندك كرت، تفعل الكرت على التليفون وتقدر تسوقه. وهنا حاطين هاي الجراج مالتهم، يعني تقدر تاخذه وتسوق انت وين ما تريد تروح حتى لو غير مدينة. وزهوره انت وين صاعده؟ هاي شيخ حيوان. شو قام يسلم؟ ها احكي. ايه شيخ حيوان. ايه هذا اجى. ها شوف هنا اكو خوخ تفاح عمود كل شيء بيه. هاي حديقة. يعني هاي حديقة مال تفاح وخوخ. وجاكم هذا. شوفوا حبايبي هاي مزرعة خاصة بس للتفاح والكرز والعرموط، نفس ما قاعد تشوفون. هنا عندكم شجرة العرموط وهناك التفاح وجني ذني. ايش تردون؟ حبايبي شوفوا هاي الآلة. زهورة شرحي. شوف سامعيني صوتك. هنا اكو بيض ايه؟ ولحم ايه؟ وعصير وبعد واكو يعني كل شيء هم بيفوز كل شيء بيه. هاي انتم تحطون هنا 2 يورو او 3 يورو او يورو 50، والدور مثلا اللحم بيورو 50، تقدرون تسحبون وبعدين تروحون للبيت. شو يسوون زهوره؟ نشوي. يشوون. عافية. هسه حراويكم الاسعار مالتها. مثل ما قاعد تلاحظون الطبقة البيض ب 3 يورو، وذيك الطبقة البيض هم ب 3 يورو، يعني عندكم الاسعار هنا. هذا العصير بيورو 50، شوفوا يعني تحطون يورو 50 يجيكم عصير مرتب. حبايبي وين الشيخ حيوان؟ تعالي انا اللي فهماني. زهورة صار لنا كم ساعة نمشي؟ نص ساعة. نص ساعة؟ ايه. يا لهوي. انا ترك الك انت شنو نسيت؟ وين زهورة؟ وانا ترك. هم كنت بعيد. تعرفين وين كنت اني؟ وين؟ كنت ادور تفاح وعنب. يا الله يا العنب. يبا شوية بيني. حتى قمت امطق. مطق؟ انا لا. تعال نروح للريف الالماني، تعبت اني. طبعا انا وزهوره رحنا للمزرعه واستاذنا من الرجال ابو المزرعه، قلنا له احنا ممكن هناك نصور، سمح لنا الرجال، قال احنا ما عندنا مشكلة، تقدر تصور وتقدر هم تخيم. هاي التخييم ان شاء الله هم حنخيم هناك انا وزهوره ونبات لليل، ابد ما ارجع للبيت، لليل نبات. صح زهوره؟ صح. عافية هيك اريد يصير قوية بس للصبح. للصبح اقول لك للصبح. إيه. شوفوا هسه راح نوصل للمزرعه وحنراويكم كل شيء، تعالوا ويانا. عافية زهوره. شوفوا ليش خليتني وحدي؟ عادي انت تجي والله. يلا okay. طبعا اول ما تطبون للريف الالماني هناك شوفوا عندكم التجاجات، شوفوا هنا عندكم بوابة الريف الالماني، شوفوا ايش كبرها ما شاء الله. هاي هنا السيارة والباسكة محطوطات هنا، تقدر تطب وشي يسوي هنا سوي، شوفوا الله. طبعا انا وزهوره يعني هم نقدر نساعدهم، انه هم سمحونا يعني، قالوا انتم تقدرون يعني تصورون هنا، قلنا لهم okay يعني ماكو مشكلة نساعدكم شوية، بس اجينا ولقينا هذا مقفول هنا. طبعا انا وزهوره نشتغل هنا بس قفلوا، ما اعرف شنو السبب، ليش يا زهوره؟ لان اخليل وكاملة ضبت الصوت بيه، ليش ما ادري. تعالوا نكمل طريقنا. هاي بوابة مال الحليب، يعني يقدرون يطبون هنا وتجيبون حليب، بعد ايش تردون؟ صح زهوره؟ طبوا بسرعة. انا لاقيكم شلون هسه. ايه. ها. ايه. فتحيها كلش عم هم يشوفون، عافية. نحط لنا بقعة. ايه. ايه يعني 5 يورو 3 يورو تقدر تحط بكيفك يعني. ايه. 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 وتدوس بها. وهنا ينزل الحليب. ايه. صح؟ ايه. عافية، تعال سدي وتعال. زهور هاي وين قاعدة؟ شوية تعبانة. تعبانة. مية تعبانة؟ لأن أنت خلتني واي أمشي نص ساعة. ماكو ماي. ماكو ماي. ايه. وما خليني كل شيء. تظلين قاعدة هنا وترحين وياي؟ أكيد ما. تعال يلا هنروح. يلا. عافية زهورة، عافية عافية. ما شاء الله، يلا يلا اكلوا اكلوا. لو اني هسه اللي تقدرين بعد. يلا بعد. هاكم هاكم هاكم. بعد اكل اكل اكل. بعد اكلوا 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 اكلوا. بس على كيفكم، شوفوا على كيفكم يا اكتر روحه. شوف لسانه اسطولاته. لا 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 اكل اكل اكل. شوف هاك تردوني ولا لا؟ الله يرحمه حالك عمو كان. تعال نكمل طريقنا بسرعة. طبعا استوهن طلع من المقر مالتهم، عندهم استراحة يردون يتمشون، عندهم يعني سالفة بيناتهم، صح او غلط؟ طبعا ما عندهم خلق يعني ما يرضون يحكون، شوفوا زعلانات. روحوا تمشوا احسن لكم بسرعة. بس انتبهوا لي على هالمنظر ايش قد حلو. حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو، زهورة سمعيني صوتك. لا تنسوا الاشتراك بقناة الجرس. عافية، الى اللقاء بالفيديو القادم.